هذا اش دار لكم بعدا؟ ما دار لكم والو. علاش كتحتقروه، تتسبوه وتعايروه؟ هذيك ما خصكمش تحتقروا، ما دار حتى شي حاجه مسكين، ما ضرب ما قتل ما عصا، وانتم كتحتقروا. هذا بحال ديك الشيخ، بحال ديك مع الرسول صلى الله عليه وسلم سيدنا بلال فاش كان معها اهل قريش، واش كنشدوه ضربوه او كيعطيوه العصا. بحالكم هذا الشيء اللي كتبغيو ديروا بنادم. ديك السيد ما دار لكم والو مسكين، كتحتقروه. عزي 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 mon ami mon ami، انت خصو يمشي بحالو. لا لا، كتسبوا في تعاليق كدا هادي، اش اصاحبي كتحتقروا بنادم، ما تشوفوش القلوب، كتحتقروها بنادم، ما كتشوفوش نتوما روسكم. اللي عنده الدينار هنا تيصلي وتيعبد الله وكيدير الراق، ما كتشوفوش، كتشوفوا غير هذاك تضربوا بعباد الله بالامثله. انا غنحط لكم الفوطو ديالو، هاد mon ami هذا اللي كتحتقروا انا نحطو لكم.